السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبسلامة. ورجعنا فيديو جديد من لعبة فورتنايت، تحدي اخر واللي هو راح يطلب منك انه تختبي في ورق مقوى الزاحف في مصنع القتال، واللي هو هذا المكان اللي باسم المصنع القتال، واللي راح تشوفون تدخل اي مقوى اللي ممكن تختبي به راح يكمل عندك التحدي. وهذا مكان مصنع المقوى اللي راح يكون قريب من منطقة ليزي ليك او البحيرة الكسولة. اتمنى عجبكم فيديو، تنسون لايك واشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات. كان معكم هنتر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.